واللي بغى شي حاجة اخرى ما عندناش نجيبوها ليه، سواء كانت في اوروبا كاملة ما عندناش مشكل. اي حاجة غتبغيوها الا وغتلقاها عند سيبوس، الا لقيتيهاش نجيبوها لك. السلام عليكم عائلة سيبوس، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظكم جميعا وتبارك الله عليكم. كنشكر العائلة ديال سيبوس فين ما كانوا، كنفتخروا بكم. العائلة ديال سيبوس كبرات في المغرب كامل وخارج المغرب. الثقة اللي كتثقوا فينا اكثر، داكشي علاش حتى حنا كنديروا مجهودنا باش داكشي اللي كتبغيو ان شاء الله تلقاو عند سيبوس، لا في الثقة لا في المعقول كما قلنا، لا في الجودة لا في الاثمنه مناسبه. والثقة والمعقول هو كلشي. هذا الكلام هذا كنوجهه الحريفيه، اللي بغى يوصل واللي بغى التجارة ديالو تكون مربحة وتكون فيها البركة خص يكون معقول. الا ما كانش المعقول في التجارة ديالك، مع الناس ديالك، مع ال clients ديالك، مع الناس اللي كتعامل معاهم، مع الناس اللي كتشري عندهم السلعه، ماشي غادي نشكر لكم راسي غير هكذاك. انا ما كنهضرش على راسي بزاف، لكن الناس هما اللي كيهضروا على سيبوس. الثقة والمعقول والكلمة هي الكلمه. راه ماشي غير جيت وقلت لكم هذا الكلام هذا، الا الحمد لله الكلام اللي كنسمع عند الناس اللي كنتعامل معاهم، وانا كنفتخر براسي الحمد لله ملي كيهضروا عليا الناس بالثقة اللي فينا والمعقول. وانا كنقول قدام هاد الناس هادو، قدام العالم كنقول اللي كيتسالني شي حاجة يجي ياخذها. وهاد العائلة ديال سيبوس اللي هي كبيرة في المغرب هي راس المال ديالي، الثقة وبالمعقول وبالصدق. ما نطولش عليكم بزاف واسمحوا لنا، وكنقول لكم اللي في بالو شي حاجة نسيتها او لا شي حاجة يجي ياخذها من عندي، ديال الناس، ديال الناس، ديالي. ومرحبا بكم عند سيبوس، حي الهدى اكادير. ومازال ما قلت لكمش داكشي اللي غنقول اللي هو top ديال الفازلين. هذا منه فازلين منه باغافين، كيخدم بزاف ديال الحوايج، بالخصوص في هذه الوقيته اللي هي ديال الشتوى ديال البرد. بزاف ديال الناس كتلقى عندهم بزاف المشاكل في اليدين او في الوجه او في الجسم كامل، اللي كيكون مثلا الجسم ديالو او اليدين ديالو او الوجه ديالو ناشف. هذا الفازلين هذا اللي هو فيه بزاف ديال الانواع، المكونات اللي فيهم كاملين بحال بحال. اذا هذا كاين غير في la France، ما غتلقاوش شي بلاصة اخرى الا في la France ولا عند سيبوس. كاع اللي عنده المشاكل ديال الكزيمه هذا efficace بالنسبة للكزيمه. اللي عنده المشاكل ديال نشوفيه في الوجه او في اليدين، او لا الوجه ديالو كيتقشر او لا اليدين، هذا كيرد اليدين او لا الوجه او لا اي بلاصة درتيها في الجسم ديالك رطبه وزوينه، وكيداوي الكزيمه، كيداوي الحريق بالنسبة للانسان الا تحرق ولا شي حاجه. بالنسبة للعافيه ما كيخليش هذيك البلاصة باش تنبل، ال cicatrice مثلا كيداوي داك ال cicatrice، داك la trace. مزيان للطياب، لا بالنسبة للدراري صغار لا بالنسبة للكبار كذلك. حاجة اخرى مثلا المراة اللي كانت حامله او لا هذاك، من بعد كيبقى داك la trace في الكرش ديالها ولا هذا كيجمع داك la trace ما كيبقاش. اذا هو موجود عند سيبوس كما قلت لكم، فيه انواع اللي هما هادو، هما راه مكون واحد. ها انتم كما قلت لكم ديال الوليدات وديال الكبار وديال العيالات وديال الرجال بحال بحال. واللي بغاة ان شاء الله راه موجود. صراحة شي حاجة اللي هي زوينة بزاف، pommade بهذا الشكل هذا ها انتم، وكتماسيه عادي بهذه الطريقة هذه وراه ما كيبقاش يبان. ها انتم كيرد la peau ديالك لا في الوجه ولا في اليدين رطبه بزاف وكتعطي واحد اللمعان. وهذا الخير هذا عند سيبوس الثمن اللي هو مناسب. ما غنبقاوش نهضروا على الاثمنه ديما، راكم عارفين سيبوس بالاثمنه مزيانه. وان شاء الله ما تمشيوش بعيد، تابعونا ان شاء الله وبارطاجيو هذا الفيديو هذا باش توصلكم بزاف ديال الحوايج ان شاء الله من عند سيبوس. السلعة راه جاية ان شاء الله في الطريق من les espadrilles، من جميع داكشي اللي كتسناوه من عند سيبوس. وبزاف ديال الناس اللي وصونا على commande ديالهم ان شاء الله حتى هو راه جاي في الطريق. حيت علاش؟ اللي عندنا في المحل راه عندنا، واللي بغى شي حاجة اخرى ما عندناش نجيبوها ليه، سواء كانت في اوروبا كاملة ما عندناش مشكل. اي حاجة غتبغيوها الا وغتلقاها عند سيبوس، ما لقيتيهاش نجيبوها ليه. وكنشكر الناس اللي كيثيقوا فينا كما العادة في جميع المدن، اي حاجة بغاوها كيفيرسي لنا، كيصيفط لنا السمية والكنية والعنوان، وكنصيفطوا ليه اي حاجة بغا وكتجي حتى للدار ان شاء الله بدون ما يخرج يقلب على منين غادي يجيبها ولا كذا ولا هذا. المهم المحل ديال سيبوس اللي هو المحل ديالكم راه بحال راه حدا الدار عنده او لا في الدار عنده، اي حاجة بغاها كان بعيد تجي حتى للدار، كان قريب يجي يستافد من عند المحل ديال سيبوس اللي هو محلكم، حي الهدى اكادير وفي تيكيوين اكادير. وكنشكركم بزاف، كنبغيوكم من القلب ان شاء الله، وتبارك الله عليكم وديما امركم.